العشق. حياتي لهم. صدقني من اشوفك انسى يا اشعار، لان عيني تظل بس بيك تتفضى. شلون اكتب شعر؟ ما تقول لي انت شلون اذا انت القصيدة وجهك الومضه. الله. رايد تعرف انت ليش ما اندار عنك، ما ادير الطرف ما غضه، لان اني من اشوفك ازدحم وياي وروحي ويا روحي تصير مكتظه. الله. يا زخه عطر عطرت بيها القاع، انت الحسن كله بطوله وبعرضه. على صوت العشق حان صلاة الشوق، دني للشفايف رايد اتوضى. الله. لا بوسه وحضن انطيني لمسه ايد، رايد انا احسك عضني لك ترضى، اصير اصبع ندم ارضانه بالجفين ومن تندم تعضني دحضه بالعضه. حبيبي حبيبي ويا قلبي قل لي انت شبيك، صفى عشر العشر وتريدي الشظه. قلبي اللي يحبك، قلبي اللي يحبك وانت ساكن بيه، منك انا اخذت هالقلب ارضى، الزمه وينهزم وارجع والزم النوب، شما فض القلب منك ولا يفضى، اغثني وانقهر من احكي انا وياي، واتعصب علي واجد فجضه، انصحني واقول لي ما اريد اهواك وازعل مني انا وعني ما ارضى. حلوة حلوة. ربك هالشمس سواها حتى نعيش، مو إلنا الشمس بس لكن معوضه، خلاها بسماء تضوي من بعيد وخلى انت شمس تمشي على ارضها. جفنك ما تغمضه وانا صاير نار، الجفرة عرفتها ترضى ما ترضى، تدري شلون اغمضك؟ هسه اقول شلون، بس تلمس شفافك جفنك تغمضه. الله. اخيرا ارد اقول لك يا سكنة الروح، علي يرفع سلاحك والزم القبضة، بشفافك فشق ما يتيه النيشان، ما حاجة شعيرة نطبق بفرضه. الله الله الله. احسنت. صح لسانك. حلوة حبيبي، الله يخليك. كلش حلو. انا كله حلو. الله يخليك من ذاك عمري. اذا ويانا اتصال اعتقد، صح هاشم السامرائي من سامر. هاشم، نعم. حياك الله شاعرنا المبدع. صح الله محييك، بارك الله فيك. الله يخليك. تمام. هذه الفرحة والغبطه احتوتنا عندما نرى هذه النيره وهذه الطلعة البهية. الله يخليك استاذ. تحياتي لكم، بارك الله فيك، تحياتي الحارة لكم. ومليون تحية لك. الشاعرين عمر الرياض، ولدي الروحي حبيبي استاذ، والامام اهل العشق مناف الهلكاني حبيبي استاذ على راسي، ولا الاخ عدنان البريسم، والك تحية من صميم قلبي واعماقه. تسلم لي قلبك. الله يسلمك. ما اريد اثقل عليك لانه انتم عندكم شوية يعني نعطيكم وقت. بس اقول لكم مرة قالوا لي بحدث كلش عجيب. قلت يلا الحدث خلينا نشوفه. جيت لي الشمس تشرق بالمغيب وهاي عندنا الحالة ما مألوفة. يعني ممكن قد حدث يوم الهوال هو ما يخلص الشخص بس معروفة. فقت لان عيني وسط عين الحبيب صار يطالع والشمس مكسوفه. الله. صار يطالع والشمس مكسوفه. احسنت يا استاذ. مرة اخرى تحياتي الحارة لكم والموفقيه للشاعرين المبدعين. يبارك فيك استاذ العزيز. مليون تحية لك. عدنان البريسم ولكم، وان شاء الله من نجاح الى نجاح. شكرا، شكرا جزيلا. وتحية للشعراء، الله يسلمك، تحية للشعراء سامرة ولشعراء صلاح الدين ولشعراء العراق، شكرا جزيلا. شكرا. واسف على الاطالة. لا بالعكس، بالعكس، حياك الله، اهلا وسهلا. اتصال حلو خفيف رائع، اختصاره دخل لي بالشعر، مع السلامة. كذا اموت على هيك يعني اتصال. يعرف البروتوكول يعني واحدة ورا الاخرى. استاذ هاشم كلش يعني حلو. وجه تحية اكيد، وقال لي ولد الروحي، وانا افتخر انه يكون هو ابويا الروحي اكيد طبعا، لان هو انسان يعني زاخر بالثقافة، زاخر بشعره، زاخر باخلاقه يعني. فالف تحية لك يا استاذ هاشم. اذا مليون تحية له ولكل احبابنا بسامراء. الساحة الشعرية الآن تفتقد الشاعرات، فهل هناك شاعرات في سامراء؟ والله صراحة شاعرات اكو إمكانيات يعني، لكن وينهن؟ نقدر نقول نعرفهن خلف الكواليس. يعني ما أشوفها وجه لوجه بمهرجان جاية أو فد أمسية، يعني احتمال مثلا الأعراف العادات والتقاليد، او العادات والتقاليد هي تمنعهم انه يجون مثلا للاماسي او يحضرون. انا سمعت انه قبل هاي الفترة كانت قبل اكو شاعرات هواية، بس ما اعرف حاليا ليش يعني صار هذا الانقطاع. الان ماكو، ما اعرف يعني شنو السبب. وطبعا من خلالكم نوجه نداء عاجل عاجل، عاجل الى كل شاعره انه تنتمي للاتحاد، لانه هذا الشيء فخر. طبعا الشعر فخر اكيد يعني لهم، واذا برزوا هذا ما راح يقلل من اهميتهم، بالعكس راح يضيف لهم. احنا ايضا عندنا عاجل اعجل من العاجل مالتك، نداء نوجهه لكل الشاعرات اللي موجودات بالعراق، برنامجنا مفتوح امامهن. حلو. اذا اكو امكانية واكو بنات يكتبوا لي، يغطوا لي ولو 5 قصائد بس، اكثر ما اريد. زين زين. مدللات. مدللات. ما مقصر ان شاء الله. اكيد راح تكون قلوبنا مفتوحة لكم، وايضا قناتنا تكون مفتوحة لكم. اذا عمر، عيوني. عمر، راح نختار لك ما اخسرك. فارقتك نعم، بس ما اخسرك. ما اخسرك. لا زين. هذا الحبيب اكيد اللي تقول له ما اخسرك وتناديه. زميلي نديم هيك يسوي لي، يعني استمري. هل هو فعلا يستاهل؟ وانا قلت له ما اخسرك لان هو ما يستاهل يعني صراحة. من تفارقين انسان انت تكتشفين انه هو كان خسارة على وقتك، تقولي له روح. زين. ما اخسرك، تخسرني انت، تخسرني انا ما اخسرك. مو خسارة بيك. يعني الفراق عادي، اعتيادي جدا. نعم. ان شاء الله يسمعها. اكيد ان شاء الله، ولو هي طبعا هي هاي من محض الخيال، يعني مو واقعية هاي القصيده، لكن يلا يلا okay ماشي، جايات اكثر، مشي هاي خاطرك مناف. فاقول له فارقتك نعم، بس ما اخسرك لا، وحق دموع عينك انت تخسرني، وحق حمرة الشفة وخدك الريان ما تقدر بعد لحظانك تجرني، صرت ماضي ونسيتك وانتهى الموضوع، ما اهتم بعد تنساني تذكرني، تشوفني الوفا بعينك ولك شي يفيد اذا بعيون قلبك انت تغدرني، الك كرست وقتي وردت لمك، ليش كرست انت وقتك حتى تنثرني؟ كنت جملة وأصوغك قبل ما أحكيك، بس هسه سكتك كذب تحضرني، وإذا صرت أنت وردة وربعك يشموك، مو أنا سقيتك هسه تنكرني، وأنا اللي بالدروب جسمك لسه ثر ممشاي، ليلا كنت أجيك وما تعثرني، أو لهالسندل بعد بي كان كوم دروب، وانت كنت بيدك بيها تشمرني، أو لهسه آثار نابك والمخالب هاي، من عطشت روحك ردت تعصرني، ولك مو قلت لك انا اللي سقيتك جوز، دتركني ابتعد وانساني واحذرني، ابكيك والوعك واسطرك وانهيك، اذا مر بلسانك بعد تذكرني، بعد لا تذكر اسمي ووجهي هم انساه، واذا مرة خطرت ببالك اعبرني، كشفتك مو ملاك انت طلعت شيطان، هو ما اقبل بعد شيطان يأمرني، لأنش ما أنصحك مستحيل تتوب، إذا قرآن أصير وياك تكفرني. الله الله، حلوة حلوة. أحسنت، قصيدة حلوة وخسارة خله يروح. أكيد. عدنان يا ريت لو تحدثنا عن أعمالك جديدك، تعاملك ويا من راح يكون. قبل أسبوع أو أسبوعين أنتجت أغنية إنتاجي، ودي يبثوها على TV شباب، من كلمات الشاعر الشاب منير جمال والحان حسن الجابري، واقدم لهم تحية من خلالكم. نوجه لهم احنا. ودت نبث، وبعد هسه دا افكر يعني انزل لي audio يعني جلسه. اتمنى لك التوفيق. هذا يا اخر اعمالي وان شاء الله خير. زين، نطلب اغنية منك؟ اطلب، انت تمرين. تسلم يا ورده. اكو انا اللي اعرفه انه انت باللون الخليجي كلش حلو. سمعنا شيء لعبد الله رواشد. okay. الدنيا الوله يكون افضل. من عيوني. ونهديها لكل المشاهدين. غر كلام. تخلص، ولا انت ما صدق تسمع الشاعة مثلك يسامح اذا بحق اخطيت. عمر الشجر ما ينكر جذور قاع، انا مو الهان، انا مو الهان، انا دنيا من الوله محتاجك ابيك. انا مو تعبان، انا والله مو تعبان، انا الدنيا من التعب راحت ايديك، وانا ناقص حب ثاني انجرح منه وعاني، انا ناقص حب ثاني انجرح منه وعاني. الله يرضى لي عليك، بلا سبب تزعل تجرح بالكلام، تقلب الدنيا على راسي وتروح، ما معك ينفع عتاب ولا ملام، وين اسافر عن عذابك وين نروح، بلا سبب تزعل تجرح بالكلام، تقلب الدنيا على راسي وتروح، لا معك ينفع عتاب ولا ملام، وين اسافر عن عذابك وين اروح، انت والدنيا يا قلبي علي، انت غير الناس عنده كل شيء، انت والدنيا يا قلبي علي، انت غير الناس عنده كل شيء. انا مو الهان، انا والله مو تعبان، انا الدنيا من الوله محتاجك ابيك. انا مو تعبان، انا شوفني مو تعبان، انا الدنيا من التعب راحت ايديك، وانا ناقص حب ثاني انجرح منه وعاني، انا ناقص حب ثاني انجرح منه وعاني. الله يرضى لي عليك. الله الله الله، عاش صوتك حبيب قلبي، جنن. ها حلو كلش حلوة بصوتك.